الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 28 من أغسطس. نتابع معكم جولة ميدانية جديدة على امتداد عدة جبهات من الحرب، في وقت تتحرك فيه خطوط القتال باتجاهات مختلفة، ولا تقتصر التطورات على طرف واحد. القوات الروسية تواصل الضغط في 3 قطاعات، مع تسجيل تحركات جديدة باتجاه مواقع نحو مقاول محاور مهمة في دونيتسك، إلى جانب استمرار العمليات العسكرية في إحدى الجبهات التي تشهد منذ فترة تنافسا متواصلا على المواقع والطرق القريبة من خط التماس. لكن الصورة الميدانية لا تسير في اتجاه واحد. على الجانب الآخر، تسجل القوات الأوكرانية هي الأخرى تقدما في قطاعين مختلفين، أحدهما في شمال دونيتسك والآخر قريب منها، في الوقت الذي تشهد فيه الجبهة نشاطا روسيا وأوكرانيا معا، ما يجعل قراءة الخريطة هناك أكثر أهمية من الاكتفاء بمتابعة ما حصل. وهنا تصبح المسألة الأساسية ليست فقط من تقدم اليوم، بل أين وقع هذا التقدم وموقعه بالنسبة إلى خطوط السيطرة القائمة. وهل نحن أمام تحركات محدودة حول خطوط التماس، أم أن هناك محاولة لتوسيع الضغط باتجاه مواقع أعمق؟ أتمنى أن تتذكروا دوما أحبائي أنكم جزء رئيسي وأساسي في نجاح هذه القناة، ومشاركتكم للفيديوهات تساهم في وصول المعلومات لأصدقائكم. ولنبدأ مباشرة من جبهة دوبروبيليا. الجيش الروسي يواصل التقدم على طول الطريق الذي يربط مدينة دوبروبيليا بمدينة كراماتورسك كما تشاهدون هذا الخط الأصفر. الوحدات الروسية نجحت اليوم بتأمين مزيد من المساحة في هذا الاتجاه. هذه المنطقة باللون الزهري كما تلاحظونها. هذا التقدم هو بعمق 1.31 كيلومتر بامتداد 2.80 كيلومتر. القوات الروسية على طول المنطقة هنا تواصل تحركاتها، وتلاحظون تجاوزت خطوط الدفاع الأوكرانية، دخلت من ثغرات معينة بهذا الاتجاه ومن هذه المنطقة على طول الطريق، وسيطرت على كامل المنطقة. اليوم القوات الروسية أمام فرصة الدخول باتجاه روبيجني من الجهة الشرقية ومن الجهة الغربية، مع مواصلة الضربات من الجهة الجنوبية من تمركز القوات الروسية في كامل هذه المساحة جنوبا. أما المعركة باتجاه بيلوزيرسكي مستمرة، والقوات الروسية الموجودة هنا تحاول اقتحام، فيما القوات الأوكرانية تحاول القيام باستهدافات لمنع كل ذلك. الضغط كبير في جبهة بيلوزيرسكي. أما جنوبا في جبهة مدينة دوبروبيليا، فالقوات الروسية تواصل نشاطها بقوة في الجهة الجنوبية، محاولة السيطرة على هذه المنطقة وإحكام السيطرة عليها بشكل كامل. الأوكران حتى اللحظة يحاولون عبر المسيرات الضغط ومنع القوات الروسية من تثبيت سيطرتهم في هذا الاتجاه. لذلك نترقب وننتظر إلى أين ستؤول هذه المعركة في جبهة دوبروبيليا، وأتمنى من حضراتكم كتابة رأيكم. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاه كراماتورسك، فالجيش الروسي في جبهة ميكولاييفكا كان قد تقدم على هذا المحور في اتجاه هذه البلدة، وسيطر على المنطقة هنا، ثبت سيطرته وسط الغابات. هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدونها هي بعمق 700 متر بامتداد 580 مترا. القوات الروسية تواصل الاشتباك عند نقطة المستشفى الموجودة هنا في هذا الاتجاه، والنقطة الأخرى الثانية، فيما تواصل القوات الروسية عمليات ومحاولات التوغل أكثر داخل هذه المدينة في المنطقة هنا. القوات الروسية تعمل على إشغال القوات الأوكرانية في المنطقة هنا حتى يتسنى لها تثبيت السيطرة في كامل المساحة الرمادية. لكن الأوكران على ما يبدو يعون كل هذا، ويحاولون دوما إبقاء مجموعاتهم في هذا الاتجاه، ولو كانت بضعة مجموعات صغيرة. لا يمكن التحرك بمجموعات كبيرة وسط هذه الغابات، هي فقط لمحاولة الإلهاء، الإشغال، الحفاظ على المنطقة، منع الطرف الآخر من السيطرة عليها. لذلك لننتظر إلى أين ستؤول الأمور، ولكن الضربات مستمرة من كلا الطرفين في المنطقة، والتحرك ليس بالسهل في ظل مواصلة العمليات على طول خط ستاردوبيفكا والمنشأة الموجودة هنا وفي المنطقة القريبة، حيث تشهد ضمن أقوى المعارك اليوم. فما الذي حصل؟
القوات الأوكرانية نجحت بالضغط في المدينة بشكل كبير، حتى يمكن قول استطاعت إخراج القوات الروسية نوعا ما السيطرة الروسية من هذا الاتجاه من مدينة يمن. لكن ما زال هناك قوات روسية في المنطقة، وبقيت هذه المنطقة من سيطرة روسية تحولت إلى منطقة رمادية. القوات الروسية والأوكرانية كلاهما يشتبكان من جبهة إلى أخرى، من بناء إلى آخر في المنطقة هنا، من شارع إلى آخر. يحاول روس الحفاظ على مواقعهم لمنع الجيش الأوكراني من مواصلة تقدمه بهذا الاتجاه. اليوم المعركة في لمن كبيرة جدا، وكما تلاحظون أيضا كان في هذا الاتجاه تحركات القوات الأوكرانية. فيما يتعلق بنسبة السيطرة، القوات الروسية تسيطر على 12% من مساحة المدينة. المنطقة الرمادية تشكل 36.74%، والقوات الأوكرانية تسيطر على 51.22%. هذه نسب السيطرة في مدينة لمن، والمعركة قريبة ومستمرة، والقوات الروسية تواصل نشاطها في هذا الاتجاه في شمال المدينة، في شمال الجبهة يعني. القوات الروسية تمكنت من السيطرة على هذه المساحة بعد أن كانت قد سيطرت على هذه المنطقة صباحا. الجيش الروسي تقدم هنا بعمق 840 مترا بامتداد 1.72 كيلومتر. العمليات للوحدات الروسية مستمرة في هذا الاتجاه بشكل كبير، ولكن هناك أمر لافت جدا. الأوكران أيضا بدورهم يتحركون على مقربة، والقوات الأوكرانية تواصل محاولة السيطرة على هذه المناطق الرمادية، توسيع السيطرة باتجاهها واختراق خط الجبهة بشكل أكبر وأقوى. وما السبب في كل ذلك؟ هو المحاولة لقطع الإمداد عن الجيش الروسي. فما الذي حصل في شمال دونيتسك؟ هنا في أقصى شمال مقاطعة دونيتسك عند هذا الخط الزهري كما تلاحظون، هذا هو حدود مقاطعة دونيتسك شمالا. الجيش الأوكراني تمكن من التقدم والسيطرة الكاملة على هذه المساحة باللون الأزرق. كما تشاهدون عمق التقدم بلغ 4.76 كيلومتر بامتداد 3 كيلومترات ونصف. القوات الأوكرانية تضغط بشكل كبير هنا، واليوم القوات الروسية تحاول حماية زيلينا دولينا من تقدمات القوات الأوكرانية. إضافة إلى ذلك تعمل القوات الروسية على الحفاظ على مواقعها في كاترينيفكا، وطبعا تحاول على ما يبدو الاستعداد لمنع الجيش الأوكراني من الوصول باتجاه كولوديازي. اليوم الأوكران يحاولون العودة إلى الجهة الملاصقة للنهر، إلى كامل هذه البلدات الموجودة هنا، فيما تحاول القوات الأوكرانية أيضا العمل بهذا الاتجاه لقطع الإمدادات، كما تحدثنا في وقت سابق عن الجيش الروسي الموجود في كامل هذه البقعة التي تمتد عشرات الكيلومترات. وهناك أيضا كانت تحركات أيضا لافتة في اتجاه نوفوسيليفكا. الجيش الأوكراني انطلق مواقع سيطرته في دروبيشيفي، مسيطرا على كامل هذه المساحة. هذه المنطقة الموجودة هنا هي بعمق كيلومتر وربع، وبعرض أقصاها 450 مترا. وداخل بلدة نوفوسيليفكا تقدم الأوكران بعمق 640 مترا بامتداد 700 متر على طول هذه الشوارع الموجودة في المنطقة هنا. سيطر على عشرات المنازل، فيما هذه المنطقة الرمادية كانت تحت السيطرة الروسية تحولت إلى منطقة رمادية. الضغط الأوكراني كبير، ولكن ليس فقط في هذه البلدة، أيضا في اتجاهات سوسنوفي القوات الأوكرانية ضغطت بشكل كبير حتى تحولت هذه المنطقة من سيطرة روسية إلى منطقة رمادية، والضغط مستمر. وهذا كله لا يهدأ الأوكران هنا، بل أيضا ضغطوا باتجاه أولكسندريفكا، وتحولت هذه المنطقة إلى منطقة رمادية. بدأت سيطرة روسية، جزء منها كان سيطرة روسية وجزء الآخر منطقة رمادية، والعمليات لا تزال مستمرة. كذلك الحال هناك عمليات لهجمات القوات الأوكرانية في المنطقة هنا. اليوم تشهد هذه الجبهة واحدة من أقوى المعارك، حيث يحاول الأوكران استعادة السيطرة على كامل هذه المنطقة ومدينة لمن، والوصول إلى خط النهر في هذا الاتجاه. فهل ستنجح القوات الأوكرانية في ذلك؟ علينا أن ننتظر. هل سترد القوات الروسية بهجوم مضاد أكبر وتستنزف الأوكران؟ علينا أيضا أن ننتظر ذلك. وأنتم ما رأيكم أحبائي؟ أتمنى أن تشاركوا هذه المعلومات مع أصدقائكم، تشاركوا الفيديو، وتأكدوا من مشاهدة كل ما تقدمه القناة.
هناك أحد الفيديوهات عرضته ظهرا، أتمنى أن تشاهدوه أيضا. وشكرا لوقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.